سبحان من شرفنا بالشرائع والأحكام ورفع مكانة كتابه وسنة نبيه في كل مقام، وهدى من ذكر بآياته وتدبر فيها سبيل الأمن والسلام، والصلاة والسلام على من جاء بالهدى ونصح الأمة وأدى الأمانة، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قال الشاعر: تعصي الرسول وأنت تظهر حبه، هذا محال في القياس بديع. لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. سماحة رئيس الاحتفال وأساتذتي البارعين وإخواني الطلبة الأعزة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا إخوة المسلمين في الله، إن الشريعة الإسلامية هي اتباع الكامل لرسول الله صلى الله عليه وسلم، حيث قيل في سورة الحشر: ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. فلنا أن نتبع ما أمرنا ونتقي ما نهينا. وأما اتباع النفس والهوى منهي عنه في هذه الشريعة المطهرة، حتى لا يكمل الإيمان بدون الغلبة على الشهوات والهوى. وقد أورد الإمام الهمام البغوي في شرح السنة: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. فعلم بهذا الحديث الشريف أن تكميل الإيمان موقوف على اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقد مست الحاجة إلينا الاتباع على جميع أحكام الشرعية، سواء كانت سهلة أو صعبة، حيث جاء في كلام الفاصل في سورة البقرة: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. يا معشر الشباب، ألا تعلمون أن شريعة محمد صلى الله عليه وسلم هي الفطرة؟ وقد عد نبينا وشفيعنا 10 من الفطرة. وقد أورد الإمام الهمام مسلم في صحيحه 10 من الفطرة، وعد اللحية منها. إن اللحية شعيرة من شعائر الإسلام، وواجبة على كل مسلم، والانحراف منها أكبر الكبائر، وهي سنة لجميع الأنبياء والمرسلين. والقصر تغيير في خلق الله، وهو منهي، حيث ذكر في كلام الآخر في سورة النساء: ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام فليغيرن خلق الله. وقد حرض النبي صلى الله عليه وسلم المؤمنين على إحفاء اللحية، ورسخ الكراهية في قلوبهم، وأمرهم بإيفاء اللحية، حيث أتى الإمام الهمام في كتابه الترمذي: أحفوا الشوارب وأوفوا اللحى. إن الأخذ من اللحية وهي دون القبضة، كما يفعله بعض المغاربة ومخنسة الرجال، لم يبح أحدا. وأخذ كلها فعل اليهود الهنود ومجوس الأعاجم، فحيث أدمن على فعل هذا المحرم يفسق، وإن لم يستخفونه ولا يعدونه قادحا للعداوة والمروءة. أما سمعتم؟ قد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن تشابه المجوس: خالفوا على المجوس جزوا الشوارب وأوفوا اللحى. وقد اتفق العلماء المجتهدون على تحريم حلق اللحية، حيث كتب في منهل العزم: كان حلق اللحية محرما عند أئمة المسلمين المجتهدين أبي حنيفة ومالك والشافعي وأحمد وغيرهم رحمهم الله. قال شيخنا المكرم المتبحر في العلوم والفنون الشيخ أنور الشاه الكاشميري رحمه الله في عرف شزه: وأما تقصير اللحية بحيث تصير قصيرة من القبضة فغير جائز من المذاهب الأربع. وكذلك للحية فوائد كثيرة: نور الوجه، اتباع الأنبياء والمرسلين، ترويج السنة، إظهار المحبة بالنبي
تكثير الأجر. وأما في قصرها قبائح: مخالفة الأنبياء والمرسلين، واستمرار الذنب وغيرها، تغيير في خلق الله. أيها السادات الكرام، كما أن للرجال اللحية وللنساء الحجاب. الحجاب فرض على سائر نساء المسلمين، الحجاب زينة وحلية لهن، إن اسمها مشتق منه، وأطلق على هذا حيث ذكر في كتابه الترمذي: المرأة عورة فإذا خرجت استشرفها الشيطان، واستقرارها في البيت أفضل من خروجها، وأما لو مست حاجة شديدة لا بد لها منها فعليها أن تستتر نفسها بجلبابها، حتى ذكر في كلام آخر: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين. لأن المرأة شيء ثمين فلها أن تكون مستورة، فلأجل ذلك أحب النبي صلى الله عليه وسلم فصلاتها في البيت أفضل من صلاتها في خارجها. وقد أورد الإمام الهمام أبو داود في سننه: صلاة المرأة في بيتها أفضل من صلاتها في حجرتها، وصلاتها في مخدعها أفضل من صلاتها في بيتها. لما كانت العبادات لها أولى في البيت فكيف الخروج؟ وقد أودع الله سبحانه وتعالى في المرأة خلقة حياء، من أوصافها الشريفة غض البصر، إخفاء الصوت. من تلزم الحجاب فتوجر عند الله محبوبة، وعند الرسول ممدوحة، وعند الناس مشهودة. أكمل كلامي بهذه الكلمات: ما فات ومزار، وما سيأتيك فأين، قم واغتنم الفرصة بين العدمين. والسلام.